مرحبا بكم متابعينا الاوفياء. اذا اليوم نقربكم من التعاونية الفلاحية النسوية سكينة من جماعة تاليوين باقليم تارودانت، التي تشارك في المعرض الدولي للمنتوجات المحلية باكادير SIPTA 2023، ونقربكم من هذه التعاونية ومن المنتوجات اللي كتنتجها. تابعونا. وطبعا التعاونية يعني تبيع واحد. شكرا. الله عليكم. السلام عليكم. ربيعة مرزوق، رئيسة التعاونية الفلاحية النسوية سكينة. كنتواجدوا في المعرض الدولي للمنتوجات الفلاحية المحلية في الدورة ديالو 2023، الدورة اللي عرفت نجاح تبارك الله ودوره ممتازة اللي كنفتخروا دائما بالجهة ديالنا بالتنظيم العالي ديالها. حنا كنشاركوا بالمنتوج ديال الزعفران والمنتوجات الفلاحية المحلية ديال المنطقة ديال تاليوين اللي معروفة بالزعفران، واللي كنفتخروا بهذا المنتوج هذا بتواجده في المنطقة ديالنا، واللي كتعرف به المنطقة هو اللي يعرف المنطقة ديالنا. وشكرا.